إن المتقين في جنات ادخلوها بسلام آمنين. الله. ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم. وأن عذابي هو العذاب الأليم. ونبئهم عن ضيف قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم.
قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين. وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين. وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين.
هم الصيحة وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح إن ربك هو الخلاق العليم ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم
ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. وقل إني أنا النذير وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين. عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. صدق الله
العظيم